معكم لنا الاستاذ بونسلي. دونك باش نبريباري لكم طبق جديد على تاع الحوت تاع الاحواض. هذه الاسبيس النوعيه تاع الحوت هذه سي لاكارب، وحنا اليوم نسيي نعطيو له نكهه ونعطيو له ان غو باش يكون هايل في الماكله كيما لي زوطر بوسون دو مير. دونك عندي انا اليوم هذا لاكارب هذه نديرها سو فورم دو بابيوت مع لي زيبيس تاعهم، لان نديرها اون ماريناد الماريناد تشوفوا كيفاش نديرها، ومن بعد نديرها في الالومنيوم ومن بعدها في الفور تاعي بلوس لاكومبانيمون تاعها. درت ميني راتاتوي راكم تعرفوا واش كاين فيها. عندنا لا طوماط فيها لا طوماط، عندنا لا كوجيت، عندنا البافرون. تقدروا ديروا بافرون لي 3 كولور بور افوار ان بو لاسبي يكون فيه لي كولور. درت لهنا البافرون فير. عندنا اوسي لونيون بلوس لي زومبرجين، الباذنجان والثوم. وعندنا اوسي هنا نديرو شويه معدنوس البرسيل اون ديرنيير. اي لي زيبيس عندنا لي زيرب دو بروفانس سي لي بوافر سي تو. دونك انا جو بريبار لا ماريناد دافونس. ندير ان بو دو موطارد، عندنا لي زيبيس، نديرو ان بو دو كيمان، شويه كمون، شويه بابريكا، ونديرو بيمون فور، بابريكا. عندنا هنا توابل تاع الحوت، هنا لو بوافر، هنا فلفل الكحل، عندنا هنا هذا سي الكركم، لي زيبيس دو بروفانس هنا حاجه ايش معطره، ولا هنا سي الكوري، الجنجون، و جو دو سيترون. ونزيدو لويل. ونديرو شويه ثوم، ونزيدو ملح. ونخلطو كامل لا ماريناد هادية. اي جو في utiliser مام لي مان تاعي، تقدرو تستعملو لي غون، يا با بروبليم. انا نستعمل يديا ديريكت. نجيب لا بلونش، ندير اون انسيزيون في الحوت هذا. لأن سيت اكسبري درت لهنا حبة باش تبان لا فورم تاعها. نقدرو نسبيوها حبة ديريكتومون هكذا، وهذه كبيرة نحيت لها الراس تاعها، ونقدرو نديروهم ثاني اون فيلي. فوالا نبقى ندير هذه الداخل، نعمرها من الداخل ومن برا كامل، نشبعها بيان كوم يفو من لا ماريناد. و بارفوا نقدرو نخليوها ميم تبات. كاين لي غروس بياس، هذوك لي غروس بياس نديروهم في الماء والخل والملح، نخليوهم يباتوا شويه، يباتوا حتى يردون بزاف، نعاودو نصفيوهم ونديرو لهم ماريناد كيما هذا ونطيبوهم. وكي يكونوا دي بتيت بياس كيما هكذا نقدرو نديرو له ديريكت ماريناد هكذا، ونخليوه 2 اور انفيرون في لا ماريناد ونطيبوه. نجبد لنا بابي الومنيوم، ندير دو فeuilles ou un peu plus. Donc il faut faire attention, le papier لازم يكون شويه مقطع. وتوجور لا فاس تاع الالومنيوم عندنا دو فاس، عندنا لا فاس بريون وعندنا لا فاس مات. توجور ميم في اي حاجه طباخ ديروا الدجاج ولا اللحم ولا ديروا حاجه هكذا، توجور لو كونتاكت تاع الالومنيوم يكون اون كونتاكت مع هذا لا فاس، باسكو سي فاس تري فين. فوالا نحكم الحوت هذا هكذا الموصول هذا.
parfois on déroule du citron à l'intérieur. Donc ça c'est décoratif, on va décorer avec du citron cru directement. Puisqu'il y a le jus, donc c'est pas nécessaire de dérouler le citron. Donc là, on va bien comme il faut bien. On va la pâte et je ferme. Bien sous forme d'un bateau. Voilà. Il ne faut pas qu'il y ait de déperdition. Il ne faut pas la vapeur l'acheter blanc vapeur تاعو ويقعد لداخل. كل شيء يقعد لداخل. Voilà. هذا l'opération هذه il faut la respecter. Voilà. هذا donc l'aluminium il fait bien. بعد يزيد يولد un jus à l'intérieur. ولهنا نطلع à chaque fois باش le liquide ما يسيلش à l'intérieur. Donc c'est sous forme de bac. Voilà, et on peut, voilà, avec une préparation maintenant. نحطوا هذه la pièce maintenant, نزيدوا la deuxième pièce. هذه la pièce entière. عاود نجيب هذا كيف ها مارينات نعاودو نفرغوها لداخل فوق. Parce que ça c'est une cuisson extra, même on peut utiliser même pour le poulet, même pour les viandes autres, à la vapeur ou là au four. داخل ما خافش تتحرق، ما تحرقش داخل. هذه انا نعطيهم شي غارونتي باسكو داخل لو بواسون هذا اللي ريش اون او فيه الماء وبلوس لا بابيوت هذه انا درنا كل هذا هرميتيكمون فيرمي، توتي فيرمي داخل دونك الماء ما يخرجش. دونك سي اون لاس ان تو هكذا دونك يكون لي بيرديسيون تاع الماء ويقدر يتحرق البواسون. لا نعاودو كيفاش ندير. Je vais faire bien comme il faut. Allez, l'opération, il faut la respecter bien comme ça, on ferme bien. Et ça nous fait les nageoires, parce que les nageoires pas sinon ça va percer l'aluminium. Donc on travaille doucement. Là. C'est là qu'il faut prendre l'habitude. Voilà. Alors environ 25 minutes suffira largement. Voilà. Allez, le pain de battoir de trop. بعد ما درنا لي بابيو تاعنا في الكوشه ويطيبوهم في الغازون ونكون نمات نديرو ابري 25 مينوت وكان نعاود نطيب لا راتاتوي تاعنا. دونك جو بريبار كاين لي زانغريديون تاعنا هنايا اونفيرون ومن بعد لي زيبيس نعاود نجيبو ليهم. نجيبو اون كاسرول ولا ça dépend entre une petite cocotte. Ça marche bien. Bon, des huiles d'olive. Huile d'olive, des huiles d'olive de qualité. Donc il faut toujours faire de la bonne qualité. De toute façon, pour la cuisine en général, il faut utiliser de bons produits. On est assez de trucs parce que quand il y a des يشرب الزيت شوية. Donc là, on dit كل شيء على فوق. ونقدروا نديرو باغ ايتاب، نقدروا ندير البصل هو الاول شويه يتخلى ومن بعد نزيدو لي زوتر ليغوم اون ديرني لا طوماط. مي اون بو ميتر تو على فوا هكذا سوف لا طوماط ما نديرهاش دوكا
حتى يتقلاو هادو مليح. Voilà, il faut que tu aies c'est bon à l'utiliser. Là, on ne rajoute pas d'eau, on cache le nom. Là, les épices, on a les herbes de province, le poivre. Bien. Bien, je suis à l'œuf. Maintenant. ندير القاع باش نديرلها شويه قاع. déjà الدراهم نديرو يتهرو وكنديرو لا طوماط. بعد كي نكملو كلش نزيدو نديرو لو بيرسيل. اعزائي المشاهدين دوكا واش ندير نسي كيفاش نورغانيزي لو بوست دو ترافاي تاعي ونقول لكم بعد تشوفوا كل حاجه في صحن التقديم. راني جيت بور بريزونتي الاطباق تاعنا تاع لا كارت هذيك. عندنا هذه سون تيت وهذه افيك تيت باسكو كاين دي سباس يكونوا ميم كبار، كاين كبار. دونك موا جي شوازي هادو الصغار. دونك لهنا درت لها لاكومبانيون تاعها مع لا بوم دو تير ريسولي بعد ما طيبتها في لافابور، ومن بعد درت لها شويه زبده، فلفل الكحل، ثوم وشويه بابريكا ونشوف فيها والمعدنوس مع الاخر. هذا هو الدريساج تاعها. وهذه سي بوتيت بياس درتها مع راتاتوي. شفتوني كيفاش خدمتها كامل. وهذو في زوج درتهم في ماريناد ضمن ماريناد. دونك جيسبر يعجبكم هذو ونقول لكم السلام عليكم على البروشين ان شاء الله.